انا العبس ولاك، اذا كنت لاعب مظلوم فهذا الفيديو الك. استخدم صوت هذا الفيديو ونزل فيديو كلش قوي عن لعبك وعرف بيه عن نفسك، وانا راح اسوي ردة فعل على لعبك. واريد من كل شخص راح يستخدم صوت هذا الفيديو واحد يسوي اعادة نشر للثاني، وحتى الفيديو مالي تسوي له لايك وتعليق واعادة نشر حتى الكل تستفاد. راح تسالني عبس ليش سويت هذا الشيء؟ سويت هذا الشيء لان هواي لاعبين مظلومين جاي ينشرون لكن ما عندهم مشاهدات، وملينا من اللاعبين القديمين اللي قاضينها كلها دراما وما عندهم محتوى. فخلنا نطلع لاعبين جدد للساحه، لاعبين مظلومين، وانا متاكد اكو هواي لاعبين قويين كلش لكن ما عندهم مشاهدات. فاذا كنت لاعب كلش قوي نزل فيديو قوي عن لعبك، وانا راح اكون لك اول داعم بكل شيء من ناحية اعاده نشر، وراح نعطيك رده فعل قوية عن لعبك. وكل المتابعين حاليا راح يدخلون يسوون اعاده نشر لاي شخص راح يستعمل هذا الصوت. فهاي فرصة لكم، والكل شخص تحسونه لاعب مظلوم دزوا له هذا الفيديو اذا انتم كنتم ما تردون تشاركون.